بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في فيديو جديد وفيديو تاع تحضيرات المولد النبوي الشريف. شوفوا لهنايا، شوفوا هذه اللعبة، هي لعبة لوليدي شريناها له باش يذهب بها في المولد، وشرينا كي ايتها الناس كلها يشريو. شرينا البخور، هو الحاجة الأساسية. شريت أنا بخور مريم وبخور في الدار، وشرينا الشموع، شرينا هذا فوانيس الصغار على شكل شموع، هما يشعلوا électronique كيما هذه الحمراء والصفراء. شوفوا كيف جايين يهبلوا متحوفين، شوفوا كيف يشعلوا ما شاء الله. الضوء تاعهم ثاني قوي ما شاء الله. وشريت هذا الكاس، هو على شكل شمعة، وهذه على شكل فيوزة وهي تدير الضوء اللي نشوفوها هي البنات نسخفوا عليها في السوق، يعني ما شاء الله كل شي حوايج طاب. شريت لهنا الشموع يا البنات اللي لازم يكونوا حاضرين كما راكم تشوفوا فيهم. شرينا 4، وشرينا هادو زوج من الكبار ملاح. البخور اللي نديروه في البخاره يا البنات اكيد لازم نشريوه. شريت من هذا وشريت تاع العودان. كما راكم تشوفوا، شوفوا هذو هنا الصغار يشعلوا ثاني بالبريكه على شكل شمعة، وهذا على شكل، والله هي البنات نسيت اسمه، هذا كل مدفع هكا، ولا تلق في رمضان ولا في المولد، يعني تلق المناسبات. شريت هذا الفانوس ثاني ما شاء الله روعه، كان في خاطري هذا الفانوس. والفوانيس تاع الخشب ثاني عجبيني، شريت منهم ثاني يا البنات، دوكا نوريهم لكم. شريت فوانيس تاع الخشب ودرت لهم واحد الشموعه، كل الكبير درت له كبيرة والصغير درت له صغير والمتوسط درت له متوسط. هذه جاتني هديه من عند خويا ربي يحفظه. شريت jus de mer البنات، بصح شريت هذا تاع السلك شوية ما ساعدنيش، عاودت شريت واحد اخر راني ما شاركتوش معاكم، باذن الله خاطر اخرى نشاركو معاكم تاع نجوم وهلالات ما شاء الله، هذاك عجبني صح. هذا هنا شريته شوية حسيته باللي ماهوش كيما الاخرين، هذا الاخرين خير. وهذو يا البنات اللي قلت لكم عليهم ثاني روعه، قويين في الضوء نتاعهم ما شاء الله. شوفوا البنات، كل فانوس حندير له وحده، هما 3 فوانيس في وسط بعضهم، وهذو الشموع جايين كل وحده فوق بعضهم ثاني. هذو فوانيس تاع الخشب يا البنات، هذا الصغير فيهم شوفوا كيفاه داير متحوف ما شاء الله يعني. دوكا نزيد ندير له الشمعة هذيك لداخل باش تشوفوها كيفاه يجي بالضوء ما شاء الله. شوفوا لهنا البنات كيفاه جا ما شاء الله، ربي يبارك، يعني الاضاءة تاعهم ثاني ما شاء الله. شوفوا انا شاركت معاكم العشاء تاع الموسم، حميص، فاكهة، شخشوخه وسلطة. هذه اختي تقول لي ما شاء الله بنينه بنينه بنينه، تقول لي دير لي في الجام. وشوفوا شاركت معاكم ثاني السهرة نتاعنا كيفاش واش درت لهم. درت لهم تحلية تاع الشموع، كاوكاو، طمينه، تاي كيما راكم تشوفوا، زريعه البنات، والشموع شاعله، ونغنوا فرحانين، وربي يجعلها لما دايما ان شاء الله العائلة تاعنا ولكل العوائل يا ربي. ودمتم في رعاية الله.